كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم. بما اننا بقى في شهر رمضان، طبيعي ان احنا كل واحد فينا عنده اولاد بيعودهم على الصيام. لكن اللي مش طبيعي واللي للاسف بشوفه وبسمعه اليومين دول ان في امهات كتير قوي واخده الموضوع على اعصابها، وان هو لازم ابني يصوم بطريقه جديه جدا مع الاطفال الصغيرين، وان هم لازم يصوموا عشان هم خلاص كبروا. نيجي نسال الام دي: طب ابنك عنده قد ايه؟ تقول يعني 4 سنين 5 سنين لما طالع، وهي عايزه تصومه يوم كامل زيه زي الكبار بالظبط. حلو ان احنا نعود ولادنا على الصيام، بس خلينا كده نعرف امتى نعود ولادنا على الصيام، وازاي الموضوع يجي تدريجيا، مش خبط لزق كده انت لازم تصوم، ممنوع من اكل وشرب طول اليوم زيك زي الكبار بالظبط. خلينا متفقين الاول ان الاطفال كلها ما بيتحاسبوش على الصيام، فانا مش مجبره ان انا اعود ابني على الصيام ويبقى اجباري والزامي لدرجه ان انا اكرهه في الصيام. تاني حاجة، على حسب عمر الطفل ده اقدر اصومه كام ساعة، وعلى حسب كمان صحته وهل هو هيقدر ولا لا. الاطفال اللي عندهم 4 5 سنين دول اصلا ما يصوموش، ولو حبيتي تصوميهم حلو قوي عليهم كده من العصر لحد المغرب، يعني ياكل ويشرب طول اليوم. ساعة العصر قولي له ممكن تشرب ميه وتتسحر دلوقتي عشان يبدأ يفطر معاكي على الفطار ويحس ببهجة رمضان. لكن طبعا لو ما قدرش برضه مش هلزمه بحاجة. الاطفال في السن ده اصلا لا فاهمه يعني ايه رمضان، ولا فاهمه يعني ايه صيام، ولا فاهمه اي حاجه من دي، لكن بعودهم وبشاركهم معايا اللحظه عشان بس بهجه رمضان. غالبا لما تلاقي الطفل من نفسه جاي يقول لك ماما انا عايزه اصوم، زي ما بيشوفك بتصلي ويبقى يجي يصلي جنبك، لكن هو مش ملزم ان هو يصلي، لكن هو بيقلد بس حركاتك في الصلاه. الاطفال الاكتر من كده، يعني مثلا من عمر 6 سنين، لو عنده 6 سنين 7 سنين برضه ممكن اصومه لو الطفل ده شايفاه كويس، صحته يعني كويسه، متسحر كويس، يصوم وقاعد في البيت. يعني برضو ما ناخدش الموضوع بتنشنه قوي، ما يبقاش ابني ما تصحرش نازل المدرسه في الحر دوت واقول له لازم تصوم انت كبرت، اصومه وهو قاعد في البيت. لان يا جماعه الاطفال في السن ده جسمهم محتاج الاكل جدا، فانا دول لسه اطفال، ما اخدش الموضوع بتنشنه، ومش عشان ابن خالته صام النهارده لازم ابني يصوم النهارده زيه ويصوم بكره كمان عشان يبقى اجدع منه. اوعى تاخدوا الموضوع على اعصابكم ولا بتنشنه اللي مش طبيعيه، وانت كبرت واقعد ازعق لابني ولا بنتي انت ازاي فتره ولما تفطر بص بهدل الدنيا. دول اطفال. وبلاش والنبي كلمه واحنا صغيرين كنا بنصوم من واحنا عندنا 6 سنين، الكلام اللي بيحفز الامهات ان هي تضغط على عيالها ان هم يصوموا غصب عنهم. طب ولو ما قدرش في العمر 6 7 سنين 8 سنين، هو ممكن برضو يصوم من الظهر لحد المغرب، بتبقى فكره الطف شويه عشان يحس برضو بطقوس رمضان وطقوس فرحه الفطار معانا ساعه اذان المغرب. ايه بقى من عمر 9 سنين، هو انا بقول له ان انت تصوم يوم كامل، بس برضو بكون مسحراه كويس قوي، ومش لازم رمضان كله. يعني ممكن امشيها لو ابني قادر يصوم كمل اليوم، لو لقيت ابني او بنتي فرهاض وتعبانين وجايين من حر وخلاص مش قادرين، مفيش مشكله خالص ان احنا نخليهم يفطروا. مجمل الموضوع واللي انا عايزه اوصله لكم ان اولا ان الاطفال دولت لسه مش مستوعبين فضل الصوم واهميه الصوم ومعنى الصوم بالطريقه اللي احنا فاهمينها، فاحنا بنحاول نفهمها لهم تدريجيا. رقم 2، بلاش تقارني ولادك بحد، وده دايما اللي بقوله في كل الفيديوهات، كل واحد له ظروفه والموضوع عمره ما كان تحدي. تالت حاجه، بلاش تضغطوا عليهم لدرجه ان هم يكرهوا الصيام ويبداوا من وراكوا يشربوا ميه وياكلوا وانتم مش شايفينهم وهم محسسينكم هم صايمين والدنيا زي الفل. وقت ما الطفل بيبلغ قدامي بيلزمه بالصلاه وبعاقبه عليها، وبلزمه كمان بالصوم وعاقبه عليها. غير كده الموضوع بيجي تدريجيا مش اكتر.